السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. سيدنا السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد، فيديوهات قناة أجد فهم ال SVT. موضوع اليوم هو تتمة المناعة المكتسبة. غادي نشوفوا المناعة الخلوية أو الإميونيتي سيلولير، وغادي نشوفوا كذلك التعاون الخلوي بالنسبة للمستوى الثالثة مسلك دوري. نبدأ الآن بالإيتاب دو لا ريبونس سيلولير. إذا بعد دخول البكتيري أو الفيروس في الدم يعني أنتيجين، فماذا يحدث؟ هناك كما رأينا سابقا بأن الفيروسات فمن بين مميزاتها أنها تتكاثر داخل الانتيريور دو لا سيلول. وهناك بعض البكتيريات كذلك أنها تهاجم بعض الخلايا في جسم الإنسان. إذا بعد مرورها بالدم فهي تقوم بمهاجمة مجموعة من الخلايا الهدف التي تصبح خلايا معفنة يعني سيلول انفكتي. إذا من بعد ماذا يحدث؟ فيتم تنشيط الليمفاويات تي القاتلة أو تي سي. هاد تي سي القاتلة تقوم بمهاجمة الخلية المعفنة وتقوم بتفكيكها إلى أجزاء. نقول بأن هناك هدم الخلية المعفنة بواسطة الليمفاويات تي سي القاتلة، وبعدها تأتي إبراميات كبيرة الفاغوسيت اللي تقوم ببلعمة هاد أجزاء الخلية المعفنة، وبهذه الطريقة يتم القضاء على الخلايا المعفنة بواسطة الفيروسات أو بواسطة البكتيريات، وكذلك بالنسبة للخلايا السرطانية حتى هي يتم مهاجمتها والقضاء عليها بواسطة الليمفاويات تي سي. لهذا نقول بأن هذه الريبونس يعني هذه الاستجابة فهي سيلولير. لماذا؟ لأنها تمت بواسطة خلايا سيلول التي تسمى الليمفوسيت تي. إذا هذه الاستجابة فهي كيف ما قلنا سابقا أنها خاصة بالخلايا المعفنة، يعني خلايا معفنة بواسطة الفيروسات أو البكتيريات، وأنها خاصة بالسيلول كانسيروز يعني خلايا السرطانية. هذه الريبونس سيلولير حتى هي تتميز بثلاثة خاصيات أساسية، وهي أنها سبيسيفيك يعني أنها نوعية، وأنها عندها تهيئ ميموار إمونيتير، وكذلك لونت يعني أنها استجابة بطيئة لأن خصنا يكون عندنا التعرف على المولد المضاد الأنتيجين، ومن بعد يتم تنشيط وتفريق يعني الخلايا الليمفاوية إلى ميموار وإلى الليمفاوية تي إلى آخره، ومن بعد عاد يتم تنفيذ الاستجابة. دونك هاد لي زيتاب ياخذوا واحد الوقت معين، ونقول بأن هناك استجابة يعني بطيئة لونت. إذا بالنسبة ماذا نقصد بالتعاون الخلوي هو غادي نشوفه في الفقرة القادمة. إذا ماذا نقصد بالتعاون الخلوي أو لا كوبيراسيون سيلولير؟ إذا باش نعرفوا المفهوم أو معنى التعاون الخلوي نقوم بمجموعة من التجارب. لدينا أولا نقوم بأخذ فئران ونحقنها بواسطة جراثيم، وكنتيجة يتم إنتاج مضادات الأجسام يعني برودكسيون دي زونتيكور كونتر هاد لي ميكروب. إذا هذه ريبونس نورمال كونتر لونتيجين. إذا بالنسبة للتجربة الأولى نقوم بأخذ فئران ونخضعها لعملية التشعيع بهدف هدم الكريات الليمفاوية، وبعدها نقوم بحقن بواسطة جراثيم ونلاحظ هل يتم إنتاج مضادات أجسام ضد هذه الجراثيم أو لا. إذا بالنسبة للتجربة الأولى كما تلاحظون
عدم إنتاج مضادات الأجسام. إذا لا برودكسيون ديال لي زونتيكور لم يتم. لماذا؟ لأن التشعيع هدم يعني الكريات اللمفاوية، والكريات اللمفاوية كيف ما نعرفوا سابقا بأن اللمفاويات بي هي مسؤولة عن إنتاج مضادات الأجسام، فغياب هاد اللمفاويات بي فما تسمحش باش يتم إنتاج مضادات الأجسام. الإجابة الثانية، نقوم بنفس الشيء، نقوم بأخذ فئران مجموعة أخرى ونحقنها بواسطة نقوم بتشعيع يعني هدم جميع الكريات اللمفاوية، وبعدها نحقنها باللمفاويات بي وحدها. إذا نحقنها غير بي بوحدها زائد الجراثيم وتنشوفوا واش كاين إنتاج مضادات الأجسام ولا ما كاينينش. إذا كنتيجة عدم إنتاج مضادات الأجسام، هذا يعني بأن اللمفاويات بي وحدها يعني incapable de produire quoi les anticorps، يعني ما يمكنش اللمفاويات بي بوحدها تنتج مضادات الأجسام في غياب باقي اللمفاويات. إذا نشوفوا الآن الإجابة الثالثة، نقوم بالتشعيع ونقوم بحقن الفأر بكريات لمفاوية تي. الآن نقوم بحقن لمفاوية تي وحدها زائد الجراثيم. إذا ماذا يحدث؟ عدم كذلك إنتاج مضادات الأجسام، يعني أن باش يكونوا مضادات الأجسام فلكي يتم إنتاج مضادات الأجسام فاللمفاويات بي وحدها غير كافي. إذا نشوفوا الآن آخر التجربة، وهي نقوم بالتشعيع ولكن من بعد نقوم بحقن هذه الفئران باللمفاويات بي و تي والبلعميات. ماذا نلاحظ بعدها؟ يتم إنتاج مضادات الأجسام ضد الجراثيم. إذا عندنا هنا ريبونس إيمونيتير فهي إيمورال، لأن هناك إنتاج مضادات الأجسام يعني أن استجابة خليطية. إذا هذا يعني ماذا نستنتج بأن باش يكون عندي استجابة مناعية يعني إنتاج مضادات الأجسام، خاص يكون عندي تواجد ماذا؟ اللمفاويات بي و تي والبلعميات. يعني ما يمكنش تكون بي بوحدها أو تي بوحدها أو البلعميات بوحدها، خاص يكونوا مجموعين كاملين باش يتم إنتاج مضادات الأجسام. وهذه القضية تنسميوها التعاون الخلوي بين اللمفاويات بي و تي والبلعميات. إذا كيف يتم هذا التعاون الخلوي؟ لاحظوا معي الآن في الصورة التي أمامكم. إذا بعد دخول مريض مضاد إلى الجسم، أول حاجة يتم ابتلاعه من طرف البلعميات الموجودة على مستوى الدم وتقديم أجزاء منه إلى ما يسمى باللمفاويات T4 التي تسمى كذلك بالتي المساعدة. إذا هذه التي المساعدة شنو تدير؟ تقوم بتنشيط اللمفاويات بي التي تتحول إلى البلازموسيت أو البلزميات التي تعطينا مضادات الأجسام، وهاد مضادات الأجسام هما التي يقضيو على هذاك الأنتيجين. هذه اللمفاويات تي 4 كذلك تنشط اللمفاويات تي 8 التي تتحول إلى اللمفاويات تي القاتلة، والتي تمشي تهاجم الخلايا المعفنة أو الخلايا السرطانية. إذا كما تلاحظون فإنتاج مضادات الأجسام مر مجموعة من المراحل. يعني باش يكون إنتاج هاد مضادات الأجسام خاص يكون تعاون بين هذيك البلعميات اللي شفناهم في الأول وبين اللمفاويات تي وبين اللمفاويات بي باش يتم إنتاج مضادات الأجسام. إذا ما كانش عندي تي 4 ما يمكنش يتم تنشيط اللمفاويات بي وما يمكنش يتم تنشيط اللمفاويات تي 8، وكذلك لا يتم إنتاج مضادات الأجسام، وكذلك لا يمكن الحصول على اللمفاويات القاتلة تي سي. دونك باش يكون هاد ريبونس كامله فخص يكون عندي واحد الكوبيراسيون سيلولير، يعني تعاون بين الخلايا داخل جسم الانسان بهدف يعني القضاء على الانتيجين. اذا والسلام عليكم ورحمه الله. اذا انتهى فيديو هذا اليوم ونلتقي في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا